انا ساكنة مع عجوزتي، عندي 6 شهور زواج. اي عجوزتي قالت لي نوضي يا سيدي طيبي التحليات ووجدي الدنيا وكل شيء، وعطاتني الطياب ما عندي ما نحكي لكم، ديري هذه وديري هذيك وكل شيء. قلت لها علاه واش كاين اليوم؟ قالت لي عيد ميلاد ولد بنتي، وهي راحت تجيب la tarte، بصح انتي طيبي وفرزي الدنيا. وقالت لي عطيني الدراهم نشرو ليموناد، وقصدها من دراهم ولدها. طلعت وعطيتها 200,000 بالقلب الصافي، وبديت نطيب وفرحانه. وعيطت لراجلي قلت له جيب زوج كادوات، cadeau انت اللي تمدو و cadeau انا اللي نمدهولهم. وحتى هو فرح وقال لي صبري نعربن ونجي للدار ندي الدراهم، مانيش رافد معايا. كما كان الحال ملي نط وانايا نحضر ونوجد حتى العشية، جا راجلي من الخدمة دا الدراهم وهضرنا على ال cadeau واش يشري واش يجيب وكل شيء وراح. كي جات 8 تاع الليل جات بنتها وولادها وجاو خواتات راجلي وحتى راجلي معاهم كامل. تعشينا، قالت لي هيا نوضي وجدي العشاء. نوض حطيت لهم العشاء، ومن بعد من وراها قاعدين يحكيو ويضحكوا منا. زدت نوض نظفت الحالة، قاعدة نستنى غير في عجوزتي تقول لي نوضي حطي التحليات وحطي الصوالح تاع l'anniversaire. هيا ما حبتش تهضر وما حبتش تجبد خلاص وتقول لي، وحنا كامل مجمعين. طولت السهرة، قلت بالك قاعدين يستناو في 12 تاع الليل توصل، ولا فاتت 12 ما قالتليش. المهم وليت شفت فيها عرفتني حابة نهضر حاجة، ولات قالت لي صاي انتي الله يعطيك الصحة تقدري تروحي ترقدي. شفت فيها قالت لي اختو روحي روحي ريحي ياك غلبتي من الصباح وانتي مع الدنيا. قلت انا وش بيهم هادو، ما نكذبش عليكم حشمت وطلعت لبيتي. بصح قعدت نتجسس عليهم، نسمع في راجلي قال لها ماشي كاين l'anniversaire تاع اياد. قالت له مو هيه، وقالت لبنتها نوضي حطي الصوالح. قال لهم راجلي وهي علاه قلتي لها تروح ترقد؟ قالت له خلاص عشيناها معانا راح تاكل pâtisserie تاع الناس ولا واش؟ قالها بصح كلشي هي اللي طيباته، والله هذو صبتوهم واجدين، مين عينك ما توكلي لهاش ال pâtisserie، ما تنوضيهاش من الصباح وهي تطيب وما تاكلش وما تاكلوش طيابها. هيا اختو بدات تحط وقالت له هذه حاجة familiale ماشي للناس البرانيه، نتلمو بيناتنا حنا في حنا. قال لها مالك ولات familiale. هيا تهلاو. وجا طالع حكمته مو قالت له نغضب عليك اليوم الدين. قال لها والله ماني ماكلها، وماشي غير ال pâtisserie، الماكلة بكل تاعكم ما بقاتش تتحط في فمي، الدار هذه ما بقيت ناكل فيها والو. قالها انا بنيت داري وحدي وكوزينتي وحدي وفريجيداري وصوالحي، بصح قلت الوالدين ومنا ومن هيه ومش متضربه الاولى ندير داري، بصح نتوما ظهرتوا صح هيه، وليتي تحاسبي فيها على الماكلة وتحاسبي فيها على ال pâtisserie. وقال لها من اليوم ما تعيطوا لها ما تعيط لكم، جبتها به تقوم لي انا وتغسل لي انا وطيب لي انا، خلاص من اليوم دارها الفوق وانتوما تهناو بماكلتكم. مع العلم يعني راجلي هو اللي يعمر الفريجيدار، هو اللي يقضي لدارهم، هو اللي يعاون باباه، يعني هذه ماكلته. ايا طلع قال لي اسمعي شوفي من اليوم طيبي في كوزينتك وماناش مشتاقين ال pâtisserie تاعهم. وراه دوكا في 4 ايام كل يوم يجيب لي ال pâtisserie. يعني حكيت لكم الحكاية هذه حبيت نقول لكم باللي ماشي رواح وقول ديت راجل، كاين راجل اللي يضرب عليك الطابله، كاين راجل اللي يوقف معاك في المواقف الصعبة، كاين راجل اللي يتحدى الناس كامل، ماشي يتحداهم ظلما ولا، بصح كي يشوفك مظلومة ومحقوره يحب يجيب لك حقك. Au contraire كاين راجل اللي ديما يعكسك، ديما ينزل عليك الهانه والهواين على جال ماليه. اللي تحب تتزوج لازمها تخير الراجل، الراجل اللي قاعدة نحكي لكم عليه ماشي راجل الذكر.